أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله يروني ماذا خلق من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا وسارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو عالم بما تفيدون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنتم بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة هذا كتاب مصدق لسان عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغه 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين تقبلوا عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئات في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكم أتعدانني أن أخرج قد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. يوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. واذكروا أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرون بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب عليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة
फमा अग़ना अन्हुम समअहुम वला अब्सारुहुम वला अफ़ीदतुहुम मिन शैइन इज़ कानू यजहदूना बिआयातिल्लाहि व हाका बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन वलक़द अहलकना मा हौलकुम मिनल क़ुरा वसरफ़नल आयाति लअल्लहुम यरजिऊन वलौला नसरहुमुल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि क़ुरबानन आलिहा बल दल्लू अन्हुम वज़ालिका इफ़्कुहुम वमा कानू यफ्तरून वइज़ सरफ़ना इलैका नफ़रम मिनल जिन्नि यस्तमिऊनल क़ुरआन फ़लम्मा हदरूहु वक़ालू अंसितू फ़लम्मा क़ुदिया वल्लौ इला क़ौमिहिम मुनज़िरीन क़ालू या क़ौमना इन्ना समिअना किताबन उन्ज़िला मिन बादि मूसा मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि यहदी इलल हक़्क़ि व इला तरीक़िम मुस्तक़ीम या क़ौमना अजीबू दुआअल्लाहि व आमिनू बिही यग़फ़िर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युजिरकुम मिन अज़ाबिन अलीम वमन ला युजिब दाअल्लाहि फ़लैसा बिमुअजिज़िन फ़िल अर्दि व लैसा लहु मिन दूनिही औलिया उलाइका फ़ी दलालिम मुबीन अवलम यरौ अन्नल्लाह अल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्दा व लम यअया बिख़ल्क़िहिन्ना बिक़ादिरिन अला अन युह्यिल मौता बला इन्नहु अला कुल्लि शैइन क़दीर व यौम युअरदुल्लज़ीना कफ़रू अलन नारि अलैसा हाज़ा बिल हक़्क़ि क़ालू बला व रब्बिना क़ाला फ़ज़ूक़ुल अज़ाब बिमा कुन्तुम तकफ़ुरून फ़स्बिर कमा सबरा उलिल अज़्मि मिनर रुसुलि वला तस्तअजिल लहुम कअन्नहुम यौम यरौना मा युअदून लम यल्बथू इल्ला अस्साअता मिन नहार बलागुन फ़हल युहलकु इल्लल क़ौमुल फ़ासिक़ून।